عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي ديال طريق اللاتينو بلوك. كيف راكم الدراري؟ مزيانين مداخلين مع راسكم؟ مشى هنايا تبارك الله. تقريبا اليوم كنصومو 20 يوم في رمضان تبارك الله. المهم الفيديو اليوم بغيت نهضركم يعني كيفاش انا يعني مغربي كنعيش في الديار يعني في بوليفيا، يعني في دولة بوليفيا في امريكا اللاتينية. كيفاش كنعيش انا، يعني ماشي كيفاش كنهضر على حياتي انا فقط. اوكي، واحد حاجة اخرى، شنو هما يعني الاسباب اللي كيطيحوا فيها الدراري، يعني الشباب المغاربة اللي كيجيو هنايا ولا العرب. وواحد الحاجة اخرى هي الثالثة اللي خصني نهضر عليها ضروري في هذا الفيديو هذا، هو بعض بنادم اللي كي commenter. خصني انا نهضر، دائما كتعاود ديك ال comentarios او ديك الكومونتيرات. جيت نهضر اليوم وجيت نجبدها في الفيديو باش الناس تفهم وتوضح اكثر. كنتمنى اي واحد كيشوف فيديو ديالي اول مرة يخبط لي على j'aime باش يلحق لك الجديد ديالي، ولا t'abonner لي في القناة ديالي اول مرة كتشوف فيديو ديالي. يلا ومع يا بسم الله. بسم الله، نعمل واحد الجولة الدراري pasito. شدو كدا شد. شد الباب. يا بسم الله، على بركة الله. يلا نتحركو شي pasito. كما كتشوفوني حاليا جبرتوني في بعض الاحياء هنايا في لاباس. هنايا بنادم ها نتوما الشارع هنا في واحد البلاصة كيقولوا لها سان ميغيل في لاباس، بحال المنطقة يعني في لاباس. نتحركوا في كاين هاد الضليله، نتمشاو شي شوية. اوكي نبداو. نبداو نهضروا الدراري على هاد القضية هادي. دابا انا كمغربي هادي هي حياتي الا كنعيش. نتوما كتعرفوا رمضان الدراري في الغربة، ودائما كنعاودها قاصحة في الغربة، فهمتي؟ قاصحة ديال بصح. كتعرف ما كنبغيش نخرج هاد الدراري على هاد القضية هادي. كتبقى تشوف ماكله بنادم كياكل في الزنقة، كتبقى تشوف العرا، فهمتي؟ اللحم شايطه، فهمتي؟ راه منكر، كتشوف المنكر في الزنقة. على داكشي كنحاول نبقى في الدار باش ما يتخلقوليش المشاكل، باش ما نشوفش شي حاجة، باش ما فهمتي، باش ندوزو النهار ديالنا مزيان، فهمت؟ الاخطاء اللي كيطيحوا فيها الشباب العرب ولا المغاربة، شنو هو الدراري؟ الغلط هو اللي كيطيحوا فيه مباشرة. باش نهضر معكم مباشرة، كتجي هنا ولا كتعرف شي وحده، كتجي عندها كتزوج بيها، باقا ما كتعرفهاش مزيان، كتضرب معايا واحد 4 شهور ولا 5 شهور مثلا، فهمت؟ كتضرب معايا شي 4 شهور ولا 5 شهور، فهمتي؟ وكتزوج بيها، كتضرب واحد شهرين مورا ديال الزواج، كتولد معاها، صافي كينوض لك المشاكل الخاوه، وفهمتي؟ كطيح في القفي المشاكل، واش فهمتي؟ المشاكل خطيرة وكتكرفص وكتعذب، وما تزربش على راسك الخاوه. نصيحتي هو ما تجيش ما تزربش. بغيتي تتزوج دائما كنقولها للدراري، اجي جوج بخيتي ديال الجامع، جوج على سنة الله ورسوله، ماشي مثلا ال civil ولا كذا تحت عليك القالب. الوراق كيتعدلوا باي طريقه تقدروا تعدلوا الوراق. اما بالزواج الخاوه كنصحك في امريكا اللاتينية تنتظر، تسنى بلاتي، ما تزربش على راسك. هذه وحده. هذه جوج الدراري باش نعاود لكم واحد القصة. واحد الدري، واحد الشاب، واحد خانه تركي pobre. ديك التركي الله يعمر راس لها صراحة، ديك التركة ماشي كاملين الدراري قباحين، كاين فيهم الله يعمر راس لها، هما بيدهم من كيقول لك فيهم قباحين تا هو. هاد التركي هذا تلاقيتو، ريحت معاه، كون معاه كنمشيو كنفطروا مثلا حنا مع المسلمين، كنتلقاو كنمشيو كنفطروا في واحد الدار واحد السيدة مغربية مسكينه الله يعمر راس لها، هي عامله الجامع وكذا وكتجمعنا وتما. كاينين مسلمين bolivianos وكاينين مسلمين مثلا العرب ولا التواركه ولا كذا، وكنتلاقاو تما وكنفطروا. دابا اسمع ال plan دابا الدري pobre جلست معاه البارح، بقيت كنهضر معاه ولقيتو pobre مستريسي، ماشي هو هذاك، فهمتي؟ بقيت كنهضر معاه، بقى قال لي انا كنت خدام، انا كنت في التشيلي، مشى تعرف على واحد خيتي من بوليفيا، mais كان هو في التشيلي. دابا اسمع la blague، تبع دابا شي تبع، الا تبعتي الناس العالم ديال النساء راه شوية غتخرج، فهمتي؟ غتخرج مثلا خاسرة خاوه. المهم. هاد خانا pauvre شنو وقع؟ المهم مشى كان في تشيلي خدام، خانا تعرف لو واحد خيتي من سانتا كروز، هي من بوليفيا، وعارف كيفاش الخاوه وقع له شي مشكل تما، مبقاش خدام. قالت له لا تمشي معايا من بوليفيا، مشى معاه هو pauvre تا هو من بوليفيا، تزوج بيها في ال civil. OK، ملي تزوج بيها في ال civil صافي، كما كتشوفوا السيد تزوج بيها كدا، جا هنايا من بوليفيا، عمل واحد المشروع، فتح pauvre واحد المشروع ديالو، بقى خدام هايدا، ضربت واحد عام، ضرب دابا هو اللي كيقول لنا ضرب هو تقريبا شي 7 سنين هنايا في بوليفيا، عنده الجنسيه، عنده كذا، ما ولدش، ما دارش مع العواول. هذا اللي عنده واحد البنت، قال لي pauvre جات واحد النهار قالت له خاي طلعتي لي في راسي. ديك الدري، ديك الخانة التركي، ما شاء الله زعما غزال، زعما الدري زعما غزال وباينه فيه ولد الناس مؤدب، فهمتي، الصلاة والعبادة وكذا. ولكن دابا سمعنا ال plan ديالي، واحد النهار قلت لك بقى كينوضوا له المشاكل، قلت له واحد النهار الله يعاونك، السلام عليكم. دابا ملي قلت له السلام عليكم الله يعاونك، السيد عنده projet ديالو عاملو هنايا، باغا تحيدو له، باغا تديه له، باغا تخرج عليه، فهمت، باغا تدي له ال projet اللي غتدمرو. وهذا باش الغلط اللي كيطيح هادو نهار اللي كتسالي معاها كتبغي تدمرك. كما كتسمع ملي كتسالي مع شي خيتي هنايا كتبغي تدمرك، كتبغي تسالي معاك، كتقول هاد خان هذا والله الا فكيت منه حتى نخرج عليه. خصوصا الا مشيت شفتك مثلا مع شي وحده اخرى هنا، والله تتخرج عليك، كتعرف ولا دوز عليك العذاب الالي. ونهضر معكم نيشان، ماشي زعما كنبالغ في الهضرة ولا، يعني بنادم يعرف شنو كاين. خلاصه في هاد الهضرة القصة هادي، بنادم ما يزربش، عمل المسائل ديالك بدون مثلا شي خيتي جوج بها في الجامع، فهمتي؟ واش فهمتيني ولا فهمتينيش؟ وبنادم يعمل المسائل ديالو، ياخذ مثلا واحد العبرة ويعمل المسائل ديالو بشوية عليه، ما يزربش باش ما يطيحش في الغلط. OK، باش ما يطيحش في الغلط اللي طاح فيها الدري هذا pauvre. دابا هو مكرفاس، كيقول لك كنطلع خصو يخلص الفلوس، باغا pauvre جرات عليه من الدار، خانا نمشي مسكين عايش في كاع، نمشي بقى ينعس مثلا غير في ديك المحل، فهمت؟ هي ديك المحل مثلا دابا بقى ينعس في ديك المحل ديالو، واحد التكرفيسه، والدري زعما باقي صغير، باقي jeune مع راسو، فهمتيني، باقي jeune مع راسو. هادشي اللي كاين. OK، المهم انتم باقي حنا كنتساراو هنايا، انتم الاماكن هنايا، ديك راه هي راه ديك اللي كتشوفوا راه فاين هذيك القنصليه ديال فلسطين، عملناها تما، فلسطينيين عاملين ديك. المهم دابا الدراري باش غنختموها واحد الهضرة باش نهضر مع الدراري. هاد اليومين والله العظيم، هاد اليومين انا جالس كنفطر مع الدراري bolivianos كيدخلوا الاسلام. دابا هنا كاين واحد الناس هنايا، فهمت، كيحاولوا مثلا ينشروا الاسلام وكذا. واحد خانا commenta، واحد خانا عمل واحد ال commentaire من بزاف ديال الناس، قال لك اسيدي ماشي منه بزاف، يعني عادات. هاد خانا هذا شنو عمل؟ واش فهمت؟ دابا هاد خانا هذا شنو عمل؟ Commentaire ديالو شنو عمل؟ شنو كيفاش commenta؟ انا نقول لكم شنو هاد خانا هذا قال لك. مشى كتب في ديك ال commentaire شي وحده قالت له هو كيقول بان ال bolivianos الشعب همجي، الشعب ما عرف شنو كذا. انا بيدي كنت بلا شغل، الله يسمح لي، جالس مع داك الدري، ما قلت لهمش ديك خانه مش من بلاد، ما بغيتش نقول له راه خانه راه ولد البلاد ديالنا المغرب، حتى شو ما عندهم هاد الناس هادو اللي كنت جالس معاهم عزيز عليهم المغرب، واصلا ال latinos عزيز عليهم المغرب، فهمت؟ حق هاد النوع هذا شنو قال؟ كتاب قال لي سيدي، قال لك بان هما همجيين وكذا. انا كنت جالس معاهم قلت له حق الله العظيم، قلت له واحد خانه خوتي، بلاتي بلاتي بلاتي، قلت لهم واحد ال commentaire هنا جاني دابا في اليوتيوب، واحد خانه قال لكم بانكم نتوما همجيين، بانكم كذا ما عرف شنو. حق الله mais انا ما رضيتش، ما كانش خصني نقول له، mais شفت في الوجوه ديالهم، شفت فيهم بحال اللي تحرجوا، فهمتي، بقى فيهم الحال. بعد هاد النوع هاد البشر بحال هذا راه دون مستوى، ما يمكنش انت تصبر، يعني كاينين راه صاحبي، راه انت شنو انت اللي زايد عليهم اصاحبي؟ ما زايد عليهم والو الخاو، راه فحالك فحالو، واش فهمتي؟ كنا فحال فحال، واش فهمتي؟ يعني الا كانت في بوليفيا مثلا 70% اللي في بوليفيا فيها السكان الاصليين ومن بيناتهم هذاك الشيء، حنا راه بيدنا في المغرب عندنا مثلا السكان الاصليين كذا، الا كنا واحد 30% اللي هنايا بوياض وفهمتي وكذا. حنايا خاي، حنايا. حنايا كنمشيو مع داك الناس وكنمشيو مع اي واحد، فهمتي؟ يا بويط يا حمار يا زرق، حنا ما كنفرقوش، فهمت؟ ما كنفرقوش يا الخاوة، OK، ما كنفرقوش يا الخاوة ديالي، كلشي فحال فحال، غير الانسان خصو يجي ويشوف بعينه، فهمتي؟ كما هاد الناس راه فيهم تا هما ال défaut ديالهم، وقلت راه كاينه فيهم الله يعمرها سلا، انا عرفتهم من الناس الله يعمرها سلا، واش فهمتوا؟ كاينه فيهم الناس خايبين وفيهم الناس مزيانين. يعني بنادم كيجبر الله مثلا راسو راه فحال اللي هو زايد شي حاجة على واحد الشخص اخر، واش فهمتوا؟ واحد الحاجة اخرى، كاين شي واحد النوع ديال البشر. بعداك تحياتي الناس اللي اي الدراري اللي مغربين في اي بلاصة في العالم، عندي صحابي في اي بلاصة في العالم، خصوصا الناس اللي في اسبانيا الله يعمر راسها. كاين واحد النوع الدراري بغيت نهضر عليه قبل ما نختتم هذا الفيديو، هذا ماشي clash ولا شي حاجة، غير هضره والسلام. حنا الحمد لله ما كنتاثروش بواحد الثقافة، OK، حنا ما كنتاثروش، واش فهمتي؟ ما كنتاثروش بشي ثقافة، ماشي شي، فهمتي؟ ماشي شي. انا كنت كنهضر، ما كنت كنهضر، كنعرف نهضر باللغة الاسبانية، كتجيني مثلا بحال اللي رانا لحقت السما بيدي. كاين شي وحدين كيتاثروا بالثقافة ديال الاجانب، فهمتي؟ وقاو داك التاثر اللي كيتاثروا بديك الثقافة ديال الاجانب كيوقع لهم، كيجيبوا لهم راسهم راه طفروه وراه ما طفروهاش، فهمتي؟ فهمتيني؟ انا متاثر انا بواحد الثقافة ديال واحد خانه ولا، حنا بالعكس انا اللي خصني نتاثر فيه، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الدراري، الحمد لله، الله يسهل لاي واحد. حنا المغاربة كاملين في اي مكان وزمان. اليوم غير خرجت الدراري اذا بغيتي، فهمتي؟ عيش شوي paseo ايدا والسلام، لحقاش انا ما كيعجبنيش نخرج، انا قلت لكم في رمضان. الله يسهل على الدراري كاملة، والله يهدي ما خلق، والله يسهل على اي واحد، وتهلاو في راسكم، تشوفوا في الصلاة شي ساعة الخير. ولا كتشوف فيديو ديالي انا عارف بلا ما نعاودها، راكم الدراري اللي عزاز عليهم راه كيخبطوا لي الجيم بلا ما كنقولها لهم. يلاه جا الوقت اللي غادي نخليكم، والسلام عليكم.